السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. مرحبا بكم غالياتي، مرحبا بكم صديقاتي العزيزات. رحت قضيت مصروف الشهر تاع شهر جويليا. انا la paye تجينا من le 9 le 10، يسمى المصروف تاع الشهر احنا نديرو حسابنا نشروه من نهار 10، 11، 12، على حساب العمل تاعنا وعلى حساب واش نكونوا لاتين ولا ماناش لاتين. المهم اروح نوري لكم مشترياتي من مواد التنظيف فقط، وراح ندير لكم فيديو واحد اخر من مشتريات من الحاجات الاخرين اللي شريتهم من المصروف تاع الشهر، باش ما يجيناش الفيديو طويل وممل. راح نوري لكم بالحاجة ونتمنى يعجبكم الفيديو تاعي. اول حاجة ديروا لي like، ديروا لي j'aime، ديروا لي تعليق شباب، ديروا لي هاك هاك هاك. واش خسرتو كي ديروا لي like؟ فهمتوا؟ هذا الفيديو من قناة يوميات أم عاملة. مرحبا بكم في قناتي هذه، وماذا بيا تلتحقوا بيا في القناة الثانية روتينات أم الأولاد. اللي تحب تشوف الفيديو كامل في القناة الأخرى تتفضل، أهلا وسهلا بكم. نتمنى نكون خفيفة عليكم وعلى قناتكم. وحدة قالت لي نكرهك يا بنتي، واش درت لك حتى تكرهيني؟ قالت لي نكرهك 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 ونكره قناتك. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا يا بنتي ما نكرهك، ما نعرفك ما والو، بصح ماشي ما كان حتى سبة أنك تكرهيني، وكل واحد وشعوره. المهم ما هنايا أنا أحبكم في الله، والله العظيم غير نحبكم عند ربي. مشتركاتي وغالياتي، واللي تمد لي نصيحة واللي تمد لي كلمة طيبة كامل نحبها. أول حاجة كثرت عليكم الهضرة، شوفوا لي وش شريت. شريت هذا السلة تاع المساسك ومع الطاسه، شوفوا السعر تاعها شحال. حنا نخلو السلة حتى تخسر وكلش، ها هي سله ب 8000 وحنا مخلينها. ها قال لك سله تاع مساسك، ها هي مكتوبة فيها. وشريت طاسه ب 6000، سله والطاسه. ضربنا على اللون، انا نقول rose هو يقول bleu ولا vert، ولينا جبنا هذه. المهم شوفوا جبت سائل امير وحده، جبت هذه la brosse ثاني عجبتني من نفس ال qualité، ماشي qualité شابه شابه، لكن نديباني وما نروحوش نشرو اسعار مرتفعة، نديبانيو بشوية حتى يفرج ربي. شريت هذا هو الصح، هذا نستعملوه للوجه، هذا اللي فيه تشينا نغسلو به وجهنا، وهذا نغسل به الحوايج، ريحته تهبل، وهذا نغسل به الحوايج كما قلت لكم. هذا الحوايج نقسم هذه على زوج وهذه على زوج، مرات هذه نقسمها على ثلاثة لليدين والوجه. وحاشاكم دايرت لهم هذا نعمر به قرعة صغيرة. سائل تاع اليدين نجيب وحدة كبيرة دائما، ومرات كي نشرو من عند هذاك اللي عمرنا يمد لي قرعة صغيرة بونيس كي نشري من عنده بزاف حاجات. شريت صابون الحجرة هذا اللي عمروه من عند الحانوت، كاين واحد الكاميون يجي عنده حانوت ويدير دورة في الأسبوع، نعمر من عنده صابون حجرة هذا هايل كيما قلت لكم. هذا صابون سائل يشد لي أكثر من 3 أشهر، ماشي حنستعملو على شهر واحد. الناموس ويا الناموس واش راه داير فينا، ها هم وراهم. جبت لهم هذو ونسيت les pastilles ما جبتهمش. normalement نجيب paquet تاع les pastilles فيه 50 وحده يتباع ب 32000، احسن من 50 وحده نشروها ب1000 راك الوحدة تسقى منا ب50000. جبت وحده جافيل ال qualité هايلة والقوه، ندير قرعه ونزيد فيها الماء، قرعه تاع بخاخه ونزيد فيها الماء كيما راكم تشوفوا. جبت سائل تاع الاواني، ما فقتش باللي ما همش كيف كيف، حساب لي كيف كيف هزيت زوج. وجبت نشافه واحدة خاطر كنت شاركت معكم من قبل وشريت 3 ولا 4 كيما راكم تشوفوا. حاشاكم حاشاكم القمامة دايرة فينا رايها. جبت لها 2 sacs تاع القمامة، هذه فيها 15 وحده وهذه فيها normalement ثاني 15 وحده. يكفوني ان شاء الله. الى خرجنا كل يوم وحده يكفوني للشهر كامل. ونجي و des fois نخرجوه في ال sachet الصغيره. جبت les lavettes كيما راكم تشوفوا، ها هو. جبت هذه الشامبو، جبت منها زوج، ال paquet فيه زوج، pack فيه زوج ب36,000. جبت زوج، رخيصة وهايله وكلش. نسيت ال gel douche ما جبتوش. جبت هاد ال produit اللي رائع رائع حقيقة. انا ماشي انا اللي قلت، الصديقات هما اللي قالوا لي ننصحوك تشري هذا اللي منظف مزيل الاصفرار وتكلس المراحيض وبلاط السيراميك والبورسلان. قالوا لي هذا رائع la dalle de sol، راح نجربو ان شاء الله. جبت les sacs تاع ال congélation، ماشي غير ال congélation، هما اسمهم les sacs تاع ال congélation، بصح نقدروا متعددين الاستعمالات، فهمتوني؟ هذو هما المشتريات. حاشاكم شريت ثاني ال paquet هذا اللي لازم نجيبو في كل شهر، وشريت لهم ال papier hygiénique. لازم نجيب paquet تاع papier hygiénique. خلاص، هذو هما المشتريات تاعي تاع مواد التنظيف. مرحبا بكم عندي في قناتي، ما تنساوليش ال j'aime والتعليق. وهنايا نسيت ما وريتلكمش ال balai، هذه حرشه باش نحك بها la dalle de sol. جبت وحده الومنيوم وحده غلاف شفاف اللي لازم نستعملوه في المطبخ. هذو هما مشترياتي لمواد التنظيف. قولوا لي الى راني مبذره، الى مليح، الى كي قلت لكم كاين اللي يخلصوا لي وكاين اللي ما يخلصوليش حقيقه. اهلا وسهلا بكم مرة واحدة اخرى في قناتي، نتمنى الفيديو تاعي يعجبكم. نتلاقاو في فيديو اخر. ما تنساوليش ال j'aime j'aime j'aime. حبيبتي والله نحبكم عند ربي، اقسم بالله نحبكم عند ربي. وكل تعليق طيب وكل كلمة طيبة نحسها دخلت في قلبي. ربي يحفظكم ان شاء الله، ونتلاقاو في الفيديو القادم. مع السلامه.